تدري جعفر أنه حنا قبل آلاف السنين أدخلنا لمصر الرز والقمح، ولولانا ما كانوا المساكين يعرفون شيء اسمه رز وقمح. وقبل ندخلها لهم ش كانوا ياكلون؟ كانوا ياكلون القطن والكتان والرمل. مساكين، الحمد لله أنقذناهم. ايه، ويوم دخلنا جنوب مصر وادخلنا لهم الرز والقمح علمناهم شلون يبنون الاهرامات. ايه صح. ترى سكان جنوب مصر عراقيين، والدليل انهم يقولون جعفر ما يقولون قعفر. دليل منطقي. وبعد الثار عندهم، وهاي الثار حصري عراقي.